أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. ما شاء الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ
لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم.